ورحمة الله وبركاته. معكم إلهام أكرم من شركة كرياتيف كورس الإليستريتور. إن شاء الله في الفيديو ده هنبدأ نشرح قائمة effect مع البانل بتاعة الappearance. طيب احنا عندنا في الإليستريتور كمية من الإفكت معينة تبدأ إن أنا أتعامل معاها، تبدأ تديني أشكال مختلفة أو حاجات مختلفة على الأوبجكت بتاعي. تعالوا كده نتعرف على الإفكتس من قائمة إفكت. ببدأ أفتح ألاقي الإفكتس بتاعتي، التأثيرات بتاعتي، تحسها شوية شبه الفلترز في الفوتوشوب، أو شبه اللاير ستايل، يعني من ده شوية ومن ده شوية. طيب احنا كنا في اللاير ستايل بتاع الفوتوشوب كنا نلاقي الجزء بتاع الدروب شادو والفيزر والأوتر جلو هكذا، صح؟ في برضه الجزء بتاع الفلتر في الفوتوشوب كنا بنلاقي حاجة اسمها الفوتوشوب افكت، اللي هي زي الفلو، البراش، الحاجات اللي هي الجاليري بتاعت الفلترز في الفوتوشوب. طيب هنا عندنا حاجات مختلفة من الافكت أو اوبشنز مختلفة منهم. تعالوا كده نجرب واحد واحد نتكلم عليه نشوف بيعمل ايه. هنبدأ من أهم الحاجات اللي احنا بنستخدمها في برنامج الإليستريتور. هنجيب رسمت شيب، أي شيب بالمنظر ده، أجيب مثلا غيرت لونه اديته أي كلر. تمام، كيف فتحت قائمة الإفكت هبدأ أقوله بقى أنا عايزة أطبق عليك حاجة من الحاجات دي. خلينا ناخد الكونفيرت تو شيب. convert to shape ده يبدأ إن هو يحول لي الشكل اللي أنا رسمته ده لأي شكل من الأشكال اللي عندي دي. يعني هو ريكتانجل أقدر إن أنا أحوله راوند ريكتانجل، يبدأ إن هو يديني الكورنرز بتاعة الريكتانجل بتاعتي تبقى راوند، أو إن أنا أحوله إليبس بشكل سريع. طيب لو جينا دوسنا مثلا أنا عايزاه يبقى راوند ريكتانجل، هيبدأ يقول لي أنت عايزة لما يحصل لي راوند ريكتانجل. تعالوا كده نعمل بريفيو. بصوا إيه اللي حصل. ده المقاس الأساسي بتاع الريكتانجل بتاعي، صح؟ لما جه يغير شكله خلاه راوند، الكورنر بتاعتي راوند، فبدأ إن هو يكبر مقاسه شوية عن الأصل. فأبدأ إن أنا أتحكم في الموضوع ده من خلال الأوبشنز دي. إن أنا لو عايزة ليها إكسترا ويدث، عايزة عرض زيادة أو ارتفاع زيادة، ببدأ إن أنا أتحكم فيه من هنا. ببدأ إن أنا ممكن أقلل شوية، أقوله لأ أنا مش عايزة يزيد كده، أنا عايزاه راوند بس ما يبقاش أكبر من حجمه. طيب هيبدأ يقول لي بقى أنت عايزة الكورنر راديوس تبقى مقاسها قد إيه. لو عايزاها صغيرة كده أو عايزاها كبيرة ببدأ إن أنا أزود من الأسهم دي الجزء بتاع الراوند ريكتانجل ده. طيب بيبقى هنا حاطط لي الشيبز، الأشكال اللي هو يقدر يحول لي الشكل بتاعي ده ليها، يا إما إليبس تبقى شكل بيضاوي، أو ريكتانجل يرجع ريكتانجل عادي، أو راوند ريكتانجل، وده بيبقى بشكل سريع لو أنا محتاجة الموضوع ده. طيب تمام، يبقى ده أول إفكت عندنا، إن هو إن أنا أقدر أحول أي شكل أنا عملته لشكل إليبس، لشكل ريكتانجل أو راوند ريكتانجل. طيب قلتله كانسل، أنا مقلتلوش أوكي، ما طبقش الإفكت اللي أنا عملته. طيب عندي جزء تاني اللي هو جزء distort and transform، الإفكت بتاع distort and transform. عندي أول حاجة في القايمة بتاعته حاجة اسمها الفري distort. بصوا كده، أنا لو جيت مثلا رسمت دايرة، تمام، وجيت قلتله طبق لي عليها الإفكت ده، إفكت distort and transform، من القايمة بتاعته هبدأ أختار free distort. يعني ايه free distort؟ هيبدأ يفتح لي ويندو كده جنبها، هيبدأ يقول لي يلا اتحكمي في أطراف الدايرة بس من النقطة دي، صح؟ اتحكمي فيها زي ما انت عايزة. مثلا أنا عايزة أعملها بالشكل ده، بدأت قلت له أوكي، فبدأ إن هو يطبق لي الشكل ده على الدايرة. طيب هي دي بتفيدني بإيه؟ هي دي أنا بقدر أعمل ديستورت للدايرة بتاعتي من خلال النقط بتاعة الترانسفورم اللي بره دي، المربع بتاعي اللي بره ده.
طيب هو هل أنا لو مسكت الدايركت سelection tool هقدر أتحكم في النقط بتاعت المربع الترانسفورم ده؟ لأ، أنا مبقدرش أتحكم فيها. بقدر أتحكم في إيه؟ بقدر أتحكم في الأنكر بوينت بتاعت الدايرة بتاعتي دي، صح؟ طيب تمام. يبقى أنا لو عايزة أعمل شكل سريع كده من السيركل وعايزة أتحكم في المربع اللي بره بتاع الترانسفورم بتاعي اللي هو الباوندينج بوكس بتاعي، ببدأ إن أنا أتعامل مع 3 distort. هو هنا هبدأ إن أنا أحرك الأنكر بوينت بتاعت النقطة، صح؟ أتعامل بقى مع ديت إن هي تبقاش كيرف كده، أبدأ أقوله لأ خليها كورنر، أظبط بقى من هنا ومن هنا الدنيا إيه لحد ما الدنيا تظبط معايا. لو أنا عايزة أصورها وعايزة أكبرها زي ما أنا إيه محتاج، بس أخدت مني وقت، صح؟ هو الموضوع ده بيبدأ إن هو كإفكت، يعني بيبدأ إن هو يديني الترانسفورم بتاعي بشكل أسهل وأسرع، وبالطريقة اللي انتوا عايزين تستخدموا بيها مفيش أي مشكلة. طيب بصوا هنا لما باجي بدوس على الشيب بتاعي هو خلاص أخد الإفكت إن هو اتعمل للدايرة دي ديستور من خلال المربع اللي بره ده، صح؟ طيب شكل الدايرة لسه موجود، الباص بتاع الدايرة بتاعي لسه موجود، صح؟ معنى كده إن أنا لما باجي أطبق الإفكت بتاعي بيفضل لسه الشكل بتاعي الأساسي موجود، الشكل الثانوي اللي أنا عملته أو الشكل الجديد بيبقى ظاهر لي كده، بس لما باجي بتحكم في الدايرة نفسها، صح؟ بصوا كده لو دوست على الدايركت سelection tool ببدأ ألاقي نقط الدايرة هي اللي ظاهرة. هل لقيت نقط الشيب الجديد ده هي اللي ظاهرة؟ لأ. يعني هاجي لو مسكت هنا ببدأ إن أنا أتعامل مع الدايرة ككل، صح؟ بكبرها أو أصغرها، لكن مش قادرة أتعامل مع الشكل اللي جوه ده. ودي ميزة الإفكت، إن الإفكت بيبدأ يحافظ لي على أصل الشيب بتاعي، تمام؟ طيب لو أنا عايزة أدي إفكت تاني أو أعمل تعديل على الإفكت اللي أنا عملته لشكل الدايرة بتاعتي دي، فأعمل كنترول زد عشان ترجع دايرة تاني، وأبدأ أقول له بقى أنا عايزة أعدل على الفري ديستورت اللي أنا عملته ده. هبدأ أعدل عليه إزاي؟ قال لي أنت عندك قايمة أو بانل، عندك بانل بتبدأي تدخلي فيها وتعدلي على أي إفكت أنت عملتيه على السيركل بتاعك. طيب أقدر أجيبها منين البانل دي؟ أنا عندي البانل دي بجيبها من ويندو، لو مش لاقياها هنا بيبقى اسمها الأبيرنس بانل، الأبيرنس بانل. اوكي، سو كده لما جيت فتحت الأبيرنس بانل يبدأ يديني المعلومات عن الشكل اللي أنا رسماه ده. فهيبدأ يقول لي انت راسمة باس، الباس دوت ملوش ستروك، صح؟ الستروك بتاعه نون، مفيش ستروك. الفيل بتاعه لونه كذا، انت مطبقة عليه افكت، احنا كنا متفقين ان اف اكس دي هي اختصار افكت، فانت بيقول لي انت مطبقة عليه افكت اسمه فري ديستورت، صح؟ طيب لو جيت دوست كلاك كده عليه هيبدأ يقول لي انت عايزة تعدلي فيه ايه، صح؟ ببدأ ان انا اعدل على النقط بتاعتي تاني زي ما انا عايزة، صح؟ مفيش اي مشكلة اعمل اللي انا عايزاه، اعمل ديستورشن للدايرة بالشكل اللي انا حباه. اوكي، ابدأ اعمل اي تعديل هيبدأ ان هو يعدل لي، لو قلت له اوكي هيبدأ ان هو يعدل لي على الشكل بتاعي، معنديش اي مشاكل. يبقى انا لو عايزه اعدل على اي افكت انا عملته ببدا ادخل على قائمه appearance وابدا ادوس كليك واحد بس على الافكت بتاعي، هيبدا يظهر لي يرجع لي تاني الصوره بتاعتي زي ما هي او الشيب بتاعي زي ما هو، وابدا اتعامل بقى مع الافكت بتاعي واعدل عليه. تمام. طيب تعالوا كده نكمل القائمه بتاعتنا من effect، من distort and transform. عندي جزء اسمه booker and blot. البوكر and blot دوت جزء لذيذ جدا. شو كده لو أنا عندي circle
اوكي، وعندي سكوير كده، وعندي ستار. تمام. تعالوا نطبق على الثلاث اشكال بتوعي دول effect focus and blot. تعالوا اقول له هنا انا عايزه effect من distort and transform. ابدأ افتح لي جزء الفوكر and blot. هقول له اعمل لي بريفيو. انا هستخدم مع الدايره هنا حاجه اسمها الفلوت، نقول له اوكي. وبرده مع الستور بتاعتي effect distort and transform focus and blot، نقول له اوكي. مع السكوير برضو. طب هو انا لازم ادخل من على القايمة دي؟ لا، ما هو ده انا فاتحة الابيرنس وعندي الباص اللي انا ماسكاه اهو اللي هو السكوير، يبدأ يقول لي انت ماسكة الباص بشكل كذا. ممكن من هنا ابدأ اقول له اعمل لي add effect distort focus and blot، وهتعامل مع جزء البلوت. بصوا كده، لو لاحظنا ايه اللي حصل للثلاثة دول، للثلاث اشكال دول، لو لاحظنا ان الانكر بوينت بتاعة السيركل بتاعتي اللي هي دي ودي، الأربع نقط بتوع السيركل بتوعي بدأوا إن هما يدخلوا لجوه ناحية السنتر، صح؟ برضو نفس الحوار في الستار هنا. لو جينا عملنا زوم هبدأ ألاقي الأنكر بوينت بتاعة النجمة بتاعتي اللي هي اللي فوق دي واللي في الجنب، صح؟ وهكذا كل النقط دي بتبدأ إن هي تدخل ناحية السنتر. تمام؟ حتى في السكوير هنا علشان النقط مكانها مختلف بدأت تدخل ناحية السنتر، ده بدأت تديني شكل مختلف، صح؟ طيب، معنى كده إن أنا لما باجي بعمل باجي أعمل بلوت لأي شيب بيبدأ إن هو يتحكم لي في الأنكر بوينت ويبدأ يدخلها لي جوه ناحية السنتر. تمام؟ طيب لو أنا عايزة أجي أعدل على الجزء بتاع الإفكت بتاع بوكر أند بلو، فهبدأ إن أنا أقف على الباص بتاعي وبعدين أقول له اعمل لي تعديل على الإفكت ده من قائمة أو من بانل أبيرنس، وأبدأ أدوس كليك على الإفكت وأبدأ أتعامل مع الأوبشنز بتاعت الإفكت ده. أنا كنت شغالة بجزء الفلوت اللي هو بيبدأ يدخلني الأنكر بوينت ناحية السنتر. البوكر لو جيت ناحية البوكر ببدأ ألاقي إن الأنكر بوينت بتاعتي دي بتبدأ إن هي تطلع برا أو تزيد برا كده زي ما حضراتكم شايفين. طيب لو قلت له اوكي او زودته قوي بيبدأ ان هو الشكل ده يبدأ يظهر لي وهكذا. طيب هقول له اوكي، هاجي امسك مثلا الدايرة دي وهبدأ اعمل edit للإفكت عن طريق البوكر اند بلوت، وابدأ ان انا اتعامل مع الجزء بتاع البوكر. ببدأ ان انا الاقي ان الانكرز بوينت بتاعتي دي بتبدأ ان هي تطلع لبره والاجزاء الكيرف دي بتبدأ ان هي تدخل لجوه وهكذا. يبدأ إن هو يعمل لي أشكال مختلفة للإفكت بتاعي، للشكل بتاعي، للشيب بتاعي. يعمل لي إفكت كده مختلف للشيب بتاعتي. تمام كده؟ وده إن أنا أستخدمها بقى في أي رسم عندي، في أي موضوع، أي تصميم أنا عايزة أتعامل معاه. يبقى ده جزء الإيه؟ الفوكر أند بلوت في الدستور أند ترانسفورم. وجينا كده مسكنا قائمة الإفكت distort and transform، عندي جزء اسمه الرافل. بعد كده لو جبنا ريكتانجل، يعني إن احنا نرسم الريكتانجل ده، أول ما برسمه بيبدأ يظهر لي الأوبشن بتاعته في الأبيرنس بانل. وأبدأ أقول له مثلا اعمل لي add effect من هنا distort and transform رافل. تعالوا كده نأكتف الفيديو بتاعي. يبدأ إن هو يعمل لي زي أشكال أو الحواف بتاعتي تبقى مكسرة كده أو فيها زجزاج. بقدر إن أنا أتعامل مع الأوبشن دي من السايز بتاعي، أزودها أو أنقصها. تبدأ أعمل لي الإفكت بتاع مثلا زي ورقة مثلا مقطوعة،
حاجة مكسرة وهكذا. الديتيلز ديت لو أنا عايزة أزودها أو أقللها زي أنا محتاجة هبدأ أتعامل معاها. طيب الجزء بتاع البوينتس، يعني أنا عندي بوينتس هنا حادة، لو عايزة تبقى كورنر سموث وتخليها سموث، اتفقنا إن البوينتس تبقى سموث كده متبقاش حادة كورنر، صح؟ طيب يبقى أنا أقدر أعمل حاجات كتيرة بالإفكت بتاعت الإليستريتور، تبدأ إن هي تديني أوبشنز كتيرة للشيبس بتاعتي. طيب هبدأ أقول delete، شوف إفكت تاني. لو جيت من هنا وقلت له افتح لي قائمة دستور، عندي جزء ترانسفورم. شفت بقى جزء الترانسفورم ده احنا كنا شرحناه قبل كده من بره قائمة الإفكت، جبناه من object transform، صح؟ طيب بصوا من قائمة effect لو جيت من قائمة effect فتحت جزء الترانسفورم، ترانسفورم هنا جاي ترانسفورم ايه؟ effect، صح؟ معنى كده انا اقدر ادخل واعدل عليه في اي وقت، صح؟ طيب الجزء ده تحسوه شبه شوية اللي هو الجزء بتاع ترانسفورم ايتش. طيب ترانسفورم ايتش كنا ببدأ ان انا اغير السكيل، اعدل في الموف، اظبط الروتيشن وهكذا، صح؟ طيب في حاجة جديدة هنا ظهرت لي ان انا اقدر احدد عدد الكوبيز بتاعة الشيب بتاعي. يعني اقول له انا عايزة 20 نسخة منه، عايزة 30 نسخة منه. في الترانسفورم من بره ما كانش فيه الجزء ده، لا انا كنت بتعامل مع الشورت كات اللي هو كنترول دي علشان ابدا اقرر اخر ترانسفورم انا عملته. طيب فانا هبدا مثلا اتعامل ان انا عايزه اصغر السكيل بتاع الهوريزونتال والفيرتيكال مثلا 80% اصغر. لو مش عايزه قوي كده ممكن اخليه 90، حاجة بسيطة. طيب ممكن أبدأ إن أنا أعمل له move horizontal ولا vertical. ممكن نعمل له move vertical 1 سنتي مثلا، أوكي، بأنجل مثلا كده، وأبدأ أقول له عايزة عدد من الكوبيز قد إيه. ده لو عايزة أعمله reflect في الإكس والواي. طيب عايزة أبدأ أنا أقول له عايزة عدد النسخ عندي مثلا 20 نسخة. شو اللي بيحصل؟ بدأ إن هو يظبط لي أو يقرر لي الأوبشنز بتاعتي دي، صح؟ الأوبشن اللي هو السكيل بتاع الأوبجكت بتاعي بيبدأ إن هو يصغرولي 90% يبقى أصغر، بيحركولي vertical 1 سنتي ويعمل لي روتيشن ليه بأنجل 31 درجة، تمام؟ قلت له اعمل لي 20 نسخة، قلت له أوكي. ببدأ ألاقي الشكل بتاعي اتكرر ورا كده، صح؟ طيب عايزة أعدل عليه في أي وقت، وأبدأ أدخل جوه ترانسفورم وأبدأ إن أنا أعدل عليه. هقوله مثلا لأ أنا مش عايزاك بأنجل 31، عايزاك بزيرو أنجل، مش عايزة يبقى فيه روتيشن. بصوا إيه اللي حصل. ده معناه إيه؟ معناه إن أنا الشيب ده صغرته 90% وعملتله موف لتحت فيرتيكال 1 سنتي، صح؟ وبدأت أقول له كرر لي الأوبشنز دي في كل شيب جديد، فالشيب ده بدأ يتطبق عليه نفس السكيل ونفس الموف، بعدين الشيب ده بدأ يتكرر عليه نفس السكيل ونفس الموف، وهكذا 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 لحد ما إيه ما يصير خالص. طيب أبدأ أقول له أوكي، ويبدأ عندي الشيب ده مثلا الشكل ده. طيب أنا هقدر أتعامل مع الشيب ده كده. لو جيت كبرته بيبدأ يكبر معايا الأشكال اللي تحتيه ده. لو جيت غيرت لونه بيتغير معايا الأشكال التانية دي. طيب أنا كده مش بعرف أتعامل غير مع المربع اللي فوق، صح؟ أنا أصلا ده مطبقة عليه
effect، مش ترانسفورم طبيعي، مش ترانسفورم العادي اللي من بره، لا مطبقة عليه effect. واحنا قلنا في الeffect بيبدأ يحتفظ لي بالشكل الأساسي للشيب بتاعي. طيب لو أنا عايزة أفك الموضوع ده وعايزة أتعامل مع المربعات اللي تحت دي لوحدها، باجي من قائمة object، ببدأ أقول له اعمل لي حاجة اسمها ال expand appearance. طيب أنا لو عملت expand appearance دي هلاقي الإفكت عندي ملوش أي لازمة وهيبدأ يتشال معايا. طيب لو جيت قلت له اعمل لي expand appearance أهو بدأ إن هو يظهر لي الأشكال بتاعة المربعات بتاعتي الكتيرة اللي أنا عملتها، صح؟ قدرت إن أنا أتحكم في أي مربع من المربعات دي أو الريكتانجلز دي لوحدها. طيب بصوا كده لو جيت وقفت عليهم هيبدأ يقول لي ده جروب من المربعات بتاعتي ما مش واخدين أي إفكت. ليه؟ علشان إن أنا قلت له اعمل لي إكسباند، يعني فكلي الشيبس ديت من الإفكت اللي أنا عملته عليها ده. طيب ممكن بقى أدي لكل واحد من ده كالر. ده كده جوه جروب، لما دبل كليك على الجروب بتاعي ببدأ إن أنا أدخل جواه أتعامل بقى مع الكالرز بتاعتي زي ما أنا عايزة، صح؟ ممكن أمشي بقى بتدريج ألوان للشيبس بتاعتي وهكذا، صح؟ يبقى أنا أقدر أعمل ترانسفورم من خلال قائمة effect. طيب تعالوا كده نكمل الشغل بتاعنا. لو جيت رسمت شيب كده وجيت من قائمة effect أو من effects appearance وبدأت أقول له اتعامل مع جزء التريك ده. التريك ده بيبدأ إن هو يحرك لي بشكل الشيب بتاعي، يعني أنا عايزة أحركه horizontal كده أو vertical، يبدأ إن هو يعمل لي اعوجاج كده بسيط في الشيب بتاعي، يا إما vertical يا إما horizontal زي ما أنا محتاجة. ببدأ أقول له أوكي ويبدأ يديني شكل مختلف للشيب بتاعي بالمنظر ده. تعالوا نشوف الجزء بتاع التويست. التويست دوت بيبدأ إن هو يعمل لي تويست للشيب بتاعي ده بدرجة معينة من الأنجل، يبدأ إن هو يعمل لها تويست كده، صح؟ كل ما بزود كل ما التويست بتاعي بيزيد، هو بيبدأ إن هو يلفلي الشكل كده حوالين السنتر بتاعي. بدأ إن أنا بقى أتعامل مع الشيب أو الأشكال اللي أنا بعملها دي تطلع لي أشكال جديدة من الشيب بتاعي الأساسي، من خلال بس إن أنا ببدأ إن أنا أزود الأنجل بتاع التويست وأبدأ أدوس باك يعمل لي زي تويست كده للشيب بتاعي. بقول له أوكي أهو اداني مثلا شكل زي ده. شايفين اللي بيحصل؟ أنا مش قادرة أتحكم في النقط بتاعة التويست اللي حصل أو بتاعة الشيب الجديد اللي ظهر لي ده. لازم إن أنا ببدأ إن أنا أتعامل مع الجزء بتاع المستطيل نفسه، صح؟ بس كده لو كبرته بلاقي حجم الشيب بتاعي بيكبر، بصغره حجم الشيب بتاعي بيبقى أكبر، صح؟ طيب لو أنا عايزة أتحكم في الشكل الجديد اللي أنا عملته ده، هيبدأ يقول لي لو اتحكمت فيه مش هتقدري ترجعي على تويست هنا وتبدأي إن انتي تعدلي الأوبشن بتاعتك. اوكي؟ لو جيت قلت له اعمل لي expand من object expand أخيرا، هيبدأ يقول لي خلاص كده أنا عملت لك expand أهو. لو جيتي مسكتي direct selection tool هتقدري تحكمي في كل نقط الشكل الجديد بتاعك، بس انتي كده خسرتي إنك تعدلي على الإفكت في أي وقت. تمام كده؟ لو جينا برضه رسمنا جزء تاني، رسمنا شيب تاني وبدأنا ندخل عند الدستور أند ترانسفورم جزء الزجاج، نبدأ إن هو برضه يعملي زجاج كده في الشيب بتاعي. ده بقى ممكن نستخدمه كإزاز مثلا متكسر، ممكن نعمل بيه حاجات صغيرة ونبدأ نعمل فيه حاجات كده. البوينت بتاعت الرسم ولا كورنرز تبدأ تديني شكل كده مختلف شوية عن الرسم. الرسم بتبقى
في جزء الرسم الإفكت بتاع الرسم بيبقى الشيب بتاعي مش منتظم، بيبقى واحدة طويلة وواحدة صغيرة وواحدة رفيعة وواحدة تخينة، لكن هنا في زجزاج شوية الشيبز بتاعتي أو الانحرافات بتاعتي ديت بتبقى منتظمة شوية، صح؟ طيب تمام. هقدر برضه من أي وقت إن أنا أقدر أتعامل مع الإفكت ده مهم. طيب احنا كده اتكلمنا النهاردة في قائمة الإفكت إن أنا أقدر إزاي أعمل convert to shape، واتكلمنا في جزء distort and transform. خلينا نكمل باقي الأوبشنز بتاعتنا في الفيديو اللي جاي إن شاء الله.